وخدمت في centre d'appel غير باش نتعلم espagnol. يعني شوف كيفاش قنعت براسي، centre d'appel بالاسبانيه خدمت فيه وكنت كنشبر appel، نقدر نقول لكم 100 appel في النهار، 8 ساعات. بزاف ديال الناس كنتلاقاهم او des clients كنخدم معاهم، كنلاحظ واحد الحاجة اللي كتعاود. يجي عندك شي واحد، اذا شاف فيك شي حاجة كتميزك، مثلا انا كنهضر ببعض اللغات، العربية والفرنسيه والانجليزية والاسبانيوليه وشوية ديال الروسيه. كيجي عندك شي واحد كيقول لك انا ما كرهتكش يكون عندي هاد اللغات اللي عندك. كنقول له ولكن فين هو المشكل؟ كيقول له كاين المشكل، ما عنديش الفلوس باش نقرا وندفع مثلا شي قسم وكذا. كنقول له واش في راسك انك ممكن تدخل يوتيوب وكاين des cours يوتيوب اللي تقدر تتبع معاهم فابور؟ الا دخلتي جوجل كاين des sites اللي هما كيعلموا اللغة فابور، كاين des applications بحال مثلا Duolingo، بحال مثلا iTalki اللي كيقريوك. فراسك كاين الذكاء الاصطناعي ChatGPT و Gemini يقدر يقريك فابور. فراسك تقدر تدخل وتفرج الافلام شوية بشوية وتتعلم يعني فابور. يعني كاين بزاف ديال les sources اللي تقدر تتعلم منهم بلا فلوس. واحد الحاجة بعدا، الاسبانية كان عندي مشكل معاها، ما كنتش قادر نوصل لواحد المستوى. كنت عندي الفرونسي، l'anglais كنطير فيهم، mais española كنت وصلت لواحد المستوى اللي انا ما كنفهمش اذا هضر معايا شي واحد بالزربه. خدمت في centre d'appel غير باش نتعلم española. يعني شوف كيفاش قنعت براسي، centre d'appel بالاسبانيه خدمت فيه وكنت كنشبر appel، نقدر نقول لكم 100 appel في النهار، 8 ساعات. و española ديالي كانت يعني يلاه ما قدرتش نتقبل centre d'appel اللي هو كبير. Atento، تقبلت centre d'appel اللي هو غير صغير اللي قبلوني. Centre d'appel هادو كنا كنعيطوا يعني بلا ما نقول لكم الخدمة centre d'appel كي عامله، شنو صعيبه، خصوصا ملي كتعمل les missions des appels، يعني انت اللي كتعيط للناس. وكنت كنهضر مع الناس في اسبانيا كامله، يعني لدرجة ديك des villages اللي في الاندلس اللي عندهم واحد l'accent صعيب وكذا، وبيا تعلمت española. بالعكس، كنقنع راسي، كنقول شوف، انا كنتخلص ولكن كنتعلم اللغه، انا كنربح شي حاجه. 6 شهور من رجعت تعلمت española قلت لهم السلام عليكم. يعني بغيت نقول لكم ان دائما كاين الحل. والشخص اللي كيقول لك انا عندي فلوس، ما عنديش الوقت، كنمشي للخدمة في 8 الصباح كنجي في العشيه، عندك طوموبيل، عمل ال audio وطلقها، طلق ال audio وسمع اللغات. ما عندك شي طوموبيل، مشي في الطاكسي، طلق ال audio في ودنك. المهم كما قلت في الفيديو اللي فات، على حسب الوقت اللي يمكنكم تشوفوه الا بغيتو، يعني فيديو قصير، دائما كاين حاجه. ديال يجي عندي شي واحد كنقول له اش كدير؟ انا جالس، بغيت نخدم في ال PC، بغيت نخدم في الانترنت ولكن ما عنديش الفلوس نعمل. مزيان، ما عندكش فلوس ما تقدرش تعمل، مثلا تقدرش تشري سلعه ولا شي حاجة اونلاين، دير dropshipping، دير freelance، كاين traduction، تقدر تقري اللغات، ربح شوية شوية الفلوس، وهذيك الفلوس استثمرها بلا ما تسنى الدولة تخدمك وتسنى الدولة هي بيدا كتقول لكم بسلامه. يعني كاين غير الخوصصه خدام. العدد الناس اللي كنتلاقاهم وكنقول واش جربتي دخلتي فتشتي في هذه او لا بحال.